يلا والله جايز اليوم احنا لما نسوي كده رجعنا في مقطع عن كيف سحبنا 500 اشتراكات. الله بس اوكي افضل تعليقات راح تشوفوني في الشاشة اهم. اول شي النوش قال 2,000 years. يلا استنى نروح الأساسيين نروح يلا امشي يلا بدنا نلعب بنجيكم بسرعة بنجي يلا نمشي يلا بينا أنا طبط والله لا اتكلفي oh my god اتكلفت صاحبي بيدور يعرض بدهم يساعد لا تقولون بيسكوش العمل بيسكوش نشوف ناس صوفي ناس ايش ذاكروا على جلوري واحد أمير أولد جلوري يا أخي بدي أطلع سويت
تعالى